نواصل فيما يخص المعادلات الزمنية لإكس، المعادلة الزمنية ديالي. نكتب هنا المعادلة الزمنية المعادلة الزمنية إكس دو تي معناها معادلة المسافة وفق المحور إكس جي. دائما في إكس دو تي يساوي في زيرو كوس ألفا. ملاحظة هنا قبل دائما سنعطي ملاحظات. من الأحسن ما تحفظش القضيفة ما تحفظها راك تخلط عليك علاقات. صدقني سيرتو لك واحد شوية ما فاهمش والله يولي ما باليش انايا في الدروس تمام. انا لاحظت عندي تجربه فيما يخص هاد المصلح الاولاد نعطيهم قذيفه دائما تلقاه هي خربه مع تصلح الورقه تاع التلميذ تفهم بلي حافظ على قدر كاسين يسي سي طونجون تخرج منهم ربما حتى الاستاذ ما تعرفش تصلح الورقه ما تحفظش العلاقات من فضلك خرجهم استنتجهم عاود الدرس دار وحدك تروح للدار عاود الدرس هذا وحدك دير الدرس ما تفهمش رجع شوف واضح هادو تخرجهم ما تحفظ ما كاينش حفظ هنايا ما تخلطش العلاقات واضح الفكره دائما ما كاينش وان كان كي تحفظهم بالفهم بين قوسين يعني الوسط شوف مليح عندي في اكس باش نجبدو اكس دائما غادي نكتب لنا بتحفظ فقط بالتكامل شوف في اكس تعطيك اكس مادام السرعه اكس في اكس منها في اكس هي اكس اسم الداله الاصليه تاع السرعه هي المسافه. هذا هو المعنى. انت عندك السرعه باش تلقى المسافه تشتق المسافه تعطيك السرعه. الداله الاصليه تاع السرعه هي المسافه واضح الفكره. في اكس تسمى المسافه اكس واضح الفكره تساوي راح نكمل هذا المقدار نضربو فيه صحيح. انت اشتقيت غير الثابت تسمى فما كان مضروب هذا الثابت كان مضروب في المتغير كما في الرياضيات اشتقت تلقى 2 كاين 2 اكس خلاص نكتبو كيما راه نكتبو كيما ها في زيرو ركز معايا مليح هنا كوس الفا في تي ها هو المتغير تاعي زي الثابت لازم نكتبو باش يكون واضحه في تي. وقلنا ديما ماذا صحيح نضيفو ديما نضيفو كاين ولا كاين الداله الاصليه نضيفو الثابت هذاك اللي يمثل الشرط الابتدائي تاعي. شنو هو الشرط الابتدائي تاع هذا؟ تسمى اكس زيرو. شوف معنا الشروط الابتدائيه على بالك ترجع ديما الشروط الابتدائيه ما تروحش انت اكس عاده تقريبا ديما باش نوضح الفكره اكس ديما زيرو. الايكغيك هو اللي قادر ما يكونش زيرو. حيوضح حالي هذه في التمارين اللي جا في البكالوريا تقريبا كامل ولا نروح نشوف التمارين تقريبا اكس هذا ديما زيرو. المشكل في الايكغيك كيبدل لك الارتفاع داك واضح. هذه كملاحظه برك خلينا التمارين ما نغوصوش. اغلب البكالوريا اللي كانوا موجودين تلاحظوهم تقريبا ربما يكون عندك ايكغيك برك زيرو اما اكس زيرو فاهمين. معناها اكس برك واش تولي المعادله تاعها هي في صفر كوس الفا في تي. هذه نقدر نرسمها كيما هكا متفاهمين. هنايا راهي داله بدلاله متغير واحد ثابت تي معناها الثابت في تي والثابت هذاك هو السرعه اكس واضح. كاين لي معادله زمنيه تاع حركه متغيره بغيت مساكن متضامنه شفناها في السنه الاولى اكس واش يساوي في تي. تعرفوها هذه في تي مشهوره هذا القانون. المسافه السرعه في الزمن السرعه تساوي المسافه على ولكن هذه صالحه غير في الحركه المستقيمه المنتظمه. هذه مستقيمه منتظمه ما جات لي المسافه تساوي السرعه في السرعه تساوي المسافه على الزمن ديما تمشي بها لا مستقيمه منتظمه بخاطر السرعه ثابته سميها لا جي. بنفس الطريقه واش ندير نروحو ل جي معادله زمنيه ايكغيك دو تي.
في y دو تي يساوي ماذا؟ ناقص جي تاع فلو ناقص جي في تي زائد في زيرو سينوس الفا. نديرو لها هذا اللي هو تاع كيرفو واش تعطي؟ تعطينا y دو تي يساوي ناقص وحده الاثنين بالنسبه لنفس الطريقه اللي درناها في السقوط الحر. انت عندك ناقص جي تي سميت باينه باللي اشتقيتو تي مربع كيما اكس. انت لقيت دابا في اكس. واش اشتقيت اكس مربع خاطر 2 هبط باش تلقى الدرجه واحد. هذه وحده تي. هنا الجي هاو ثابت قلنا الاشتقاق خارجه تسمى جي تي مربع باينه. هاي ناقص هذه جي تي مربع. اش تقدر تشوف هذه؟ قلنا على درنا تي مربع خاطر خرجتنا في الاشتقاق تي. هذه واحده. والجي كاين خاطر ثابت. هبط 2 هنا واش تولي؟ 2 جي. هذه تولي 2 جي تي ما توليش جي تي. ضربوا فيها 3 واش ندير لها باش تولي جي تي؟ قسم على قسمها واحده جي. هاي واحده ناقص 1 على 2 جي تي مربع زائد هذا انت وش هو؟ ثابت سواء كان مضروب في التي. اشتقينا بين زيد نضربو في التي زائد قلنا ديما إيكغيك زيرو. واش طلعت لنا إيكغيك زيرو؟ واش لقيتي لي تاعي؟ بديت من المبدا. قلنا في الحاله هذه زيرو قادر نبدا منها وكل نبدا منها نضيفو لهنا اش والله مثلا 1 متر 2 متر نضيفها خلاص سي بون. ومنه واش هو إيكغيك دو تي؟ ناقص 1 على 2 جي تي مربع زائد في زيرو سينوس الفا تي. رابعة المعادلة الرابعة هذه تشبه السقوط الحر نفسها اللي هي لقيناها لا كتتذكر 1 على 2 جي تي مربع وقلنا زايد الثابت هذاك اللي هو في زيرو. فاهمين؟ في زيرو في تي وقلنا كي يعود في زيرو في تي صفر هاي نفسها تسمى زيرو كلش بزيرو. قاسنا 1 على 2 جي تي مربع هذيك في السقوط الحر. اما الان انت في إيكغيك متغيره بانتظام المعادله تبقى نفسها. كيف واش معناها نفسها؟ معناها هاو التسارع هاي 1 على 2 مضروبه في التسارع تي مربع وهاي السرعه في زيرو مضروبه في التي. هذا هو كلمه واش معناها معادله زمنيه تسارع متغيره بانتظام. واضح؟ هنا تلاحظوا واش كاينين الكوسينيس والسينيس ما يخوفوك ما والو. تركيز برك عارف كاع دير غير فاهمين؟ هاي مرة هذا واش رايكم؟ لقيت واش هو؟ لقينا المعادلات الزمنية لي على شعاع الموضوع اللي هو ها نقدر نكتبها هنا ها او ان دو تي عنده اكس دو تي عنده ايكغيك دو تي. اكس دو تي شنو هي؟ في زيرو كوس الفا تي و ايكغيك دو تي ناقص 1 على 2 جي تي مربع في زيرو سينوس الفا تي. هذه سميناها 3 وهذه سميناها 4. شفتوا مركبة شعاع الموضع عنده اكس دو تي وعنده ايكغيك دو تي. هذوك الشرط الابتدائي ها زيرو زيرو ما كانش ما نضيفوهاش. هنا ها متعلق بالزمن متعلق بالزمن المربع والزمن تسمى هنايا معادلات زمنية هذه نسميها. واضح الفكرة؟ معادلات زمنية للحركة. الآن دركا باختصار راني وصلت للمرحلة وين لقيت معادلات أو طبيعة الحركة أو المعادلات الزمنية وفق المحور أو إكس وفق المحور نزلت واش نديرو؟ معادلة المسار. معادلة المسار. جيد. واش معناها معادلة المسار؟ هي المعادلة اللي تربطها هي المعادلة نقدر نشوفها. المعادلة هي التي تربط المسافة عفوا تربط المسافة Y
بدلالة مسافة إكس، معناها إيكغيك يساوي إف إكس. هذه معادلة المسار، هذه المعادلة تربط لي بدون الزمن، ما كاينش الزمن في المعادلة. أنت كي تشوف مع الدالة هذه تاعك هي إيكغيك بدلالة إكس، كيما في الرياضيات إيكغيك يساوي إف إكس، ما كاينش تي هنا، مستقلة عن الزمن. تسمى لازم الزمن نحذفو. واش ندير دوكا باش نلقى هاد المعادلة؟ نحذف الزمن من المعادلة. شوف مليح، نحذفو المعادلة 3 ونعوضو في المعادلة 4. معادلة 3 ونعوض في 4 باش تلقى معادلة المسار. هز الزمن منا ها هو وعوضو هنا، الزمن يروح تخرج إيكغيك بدلالة إكس، هذه هي معادلة المسار. ها شوف كي نعوض واش نخرج. ملاحظة هذه فكرة، لازم المعادلة يخرج فيها في النهائي، لازم تحقق لي هذه العلاقة الرياضية، ماشي نلقى معادلة ما عندهاش علاقة بالقطع المكافئ هذا. وقلنا المعادلة القطع المكافئ الرياضيات هذا هو الدرجة الثانية، كدير الحدود تاع الدرجة الثانية، يعني الشكل إيكغيك إكس يساوي أ إكس مربع زائد بي إكس زائد ربما سي ثالث أو زائد زيرو. تفهمين؟ شوفوا في حقي زائد صفر لأنه هذا ما كانش، بدينا من المبدأ. شوف عيني كي تلقى الزمن منه واش تلقى؟ لدينا من 3 نجد. معادلة 3 واش تلقى؟ واش يساوي؟ إكس على بزيرو. إكس على بزيرو كوس كوس نعوض في 4. عوض لي دوك هذا تي وين تلقاه في الربع؟ واش تلقاو؟ إيكغيك يساوي ناقص 1 على 2 جي تي مربع. شنو هي؟ إكس مربع على في زيرو مربع كوس. صحيح، إكس مربع في زيرو مربع كوس مربع كوسينيس مربع ألفا. جاي صحيح. في زيرو سينوس ألفا. في زيرو سينوس ألفا في إكس على في زيرو في إكس على في زيرو زيرو كوسينيس ألفا. كوسينوس ألفا. جيد. وين؟ زيد الأش شيخ إذا وجد. نعم. زيد الأش إذا كاين. جيد، نزيدو الأش إذا كاين هنا. شكرا. حنا ما عندناش، بدينا من المبدأ. صحيح. ثم واش هو اللاحظ هنايا شوف معايا مليح. فيها اختصارات فقط. في زيرو على في زيرو 1. جيد. هنايا واش نلاحظ معايا؟ نقطة باش نبسطها وتسمع هنايا في إطار كبير. إيكغيك تساوي شوف مليح. ناقص نفتح قوس هنا 1 جي. عفوا جي هذه نحذفو إكس مربع من التحت منين في زيرو كوس في إكس مربع. واش باش تفهمي واش حندير راح نكتبها من الشكل ثابت في اكس مربع، خاطر المتغير تاعنا هو الاكس اكس تمام، وهذو كامل ثوابت اللي قلت لك جي والفي زيرو والالفا راهم ثوابت. في واش هو إكس مربع في اكس مربع. هاي الداله التاليه نكتبها اكس مربع متغير زائد سينيس على كوسينيس طونجون صح. في إكس خلاص. شوف معايا مليح الشكل الرياضي. هيا واش رايك؟ الشكل الرياضي إيكغيك يساوي شوف هذا شنو هذا؟ إكس مربع زائد بي إكس. في الرياضيات هذا قطعة صحيح. المعادلة هذه راح تحقق لي هذا، معناها لقينا معادلة المسار بالتفصيل. جيد هذه هي. واش عندك حاجة واحدة في التفصيل نعاود نزيد نركز عليها مليح
القذيفه هذه لازم يكون عندك تفهمها بسهوله، ماشي تشكل لك ما على باليش انا ربما التلاميذ يتخلعوا من القذيفه. بسيطه جدا، علاقات رياضيه نتعامل معها. نبدا قانون تاني تاع نيوتن، اسقاط على المحوري، نتحصل عباره تساوي اكس في عباره تساوي واي، كامل يفقى اكس يفقى واي، زيد كامل يفقى يفقى، شغل ديك المعادله الزمنيه في الاخر خرج الزمن من المعادله اكس عوضوا في الايكغيك باختصار شديد. راه مازال عاود واحد دير الدرس وحدك دير، وهذا هو الدرس، هذا هو التمرين بعد تقريبا تمرين، واش راني في تمرين ينقصوا لك الاعداد، ينقصوا لك الاعداد والاسئله تاع احسن وراك دير التمرين. تفهمين؟ بسيطه جدا القضيه، غنبسطوها لكم ماشي راينا، وان شاء الله نكملوا على خصائص المسار اللي تكلم على الدلوه، ونتكلموا على المدى بالاضافه الى طاقه القذيفه. راكم ندرسوا الطاقه ان شاء الله اللي هي طاقه الجمله قذيفه زائد الارض، وتكون عباره عن طاقه حركيه زائد الطاقه الكامنه الثقليه. نعوضوا باختصار ونبرهنوا على السؤال، نتكلموا على الطاقه باختصار شديد ان شاء الله. الان نواصل فيما يخص خصائص المسار. بعد ما لقينا معادله المسار اللي هي مكتوبه من الشكل الرياضي هذا y سي اكس مربع زائد بي اكس، اللي هي على شكل تكون داله كثير الحدود بالدرجه الثانيه، التمثيل البياني تاعها قطع مكافئ صحيحاش. الان نشوفوا خصائص المسار اللي هو هذا مسار الكره، قلنا y بدلاله اكس. نكتب خصائص المسار. بالنسبه لخصائص المسار باختصار راني موضحها هنا. ها النقطه اس والنقطه بي، نتكلموا على خاصيتين. واش نقصد بالنقطه اس وماذا نقصد بالنقطه بي؟ اول نقطه اس واش تمثل؟ شوف مثلا الف، هذه النقطه اس لاحظ بلي هي راهي اعلى ماذا؟ اعلى نقطه يوصل لها الجسم المقذوف، بمعنى نسميها ذروه المسار. الذروه اس. في الرياضيات خدمة اي بيان يكون عنده ذروه قادر تكون في الاعلى ولا في الاسفل. فهمين؟ ذروه الداله او بمعنى المشتق تما القيمه الحديه، جاي القيمه الحديه. نعم. درك هنا المسار الجسم تاعنا القذيفه تاعنا تطلع توصل هنا النقطه هذه، نلاحظ بلي هذا وش مثل y اس. هذا الارتفاع هو y اس، سميتو y اس، معناها اقصى ارتفاع. باختصار شديد باش نقولوا الذروه بالتعريف تاعها هي النقطه، هي او الموضع، هي الموضع الذي او اقصى هي اعلى موضع تبلغه القذيفه. هي اعلى موضع تبلغه القذيفه. ماشي معناها وين توصل القذيفه لاعلى موضع، هذاك نسميها الذروه، ذروه المسار اس. معناها y اس هذا نقولوا y اس اعلى ارتفاع. عنده ماذا تكون السرعه، أو اللي هي سرعه القذيفه، كيف تكون؟ أفقية. الشعاع في اس يكون افقي، معناها بمعنى شوف معايا المقياس كي تجي تمثل السرعه هنايا باش نتفاهموا في حاجه. انا حاب نشوف السرعه في زيرو، من بعد هنا مثلا تنقص هكا بالقيمه هنا. شوف يتبع شعاع السرعه في زيرو، ثم يكون مماثل للمسار وتنقص طويلته، ثم ايضا يوصل هنا يولي ماذا؟ حامله افقي. معناها عند الذروه يكون حامل شعاع السرعه افقي. بمعنى حامل شعاع السرعه افقي معناها في اس هي تساوي في اكس، وهنايا في y كم تساوي؟ جيد، اي في y تساوي صفر. هذا هو معنى الذروه. معناها عند الذروه اول الجسم تاعنا يبلغ اقصى ارتفاع، هذه تفهموا فيها،
وتكون السرعه في إيكغيك صفر. في إيكغيك صفر، ما تقوليش السرعه تنعدم، لا خطا. عباك كنت نعدم السرعه كامله هنا الجسم يهبط شي يقولي ما يروحش هذا تفهم. كيما الجسم هنا في موضع معين تنعدم السرعه تاعو يهبط شي يقولي. اما كي يروح مسار منحني معناها عنده سرعه، ولكن السرعه افقيه. كي اللي يقذف افقي، كي اللي يقذف جسمك يروح مسار منحني. جيد. دركا نقدر نكتبوا كيفاش في اسرع باختصار باش تفهموا. شكون هما مركبات السرعه في اس؟ كي نقول في اس معناها نقصد بها السرعه تبقى دفاع عند النقطه وعند الموضع اس. واش عندي؟ في ماذا؟ اكس اس في يكراك اس. هذه وهذه جي صفر. يكراك اس صفر، ما عندوش هاي افقي عموديه على المسار على المحور. شو السرعه عموديه على المحور يكراك تسمى زيرو، المركبه تاعو زيرو. اما شعاع السرعه راه موازي المحور او اكس، معناها المركبه هي نفسها تسمى في اكس اس. شكون هو نفسه في زيرو اكس، هو نفسه نقول في زيرو في اس تاع نفسها في اكس اس هي عفوا في اكس اس هي نفسها في زيرو اكس، نفسها في زيرو اكس هي هذه بعدها، خاطر هي ثابته على مستقيم منتظم. جيد. قلنا على المحور او اكس الحركه مستقيمه منتظمه تسمى السرعه تاع هذه تبقى نفسها. هاك المركبتين تاع في اس هادو. دونك هنايا كي نقول ايكغيك انا ندير في السرعه ديال ايكغيك تساوي صفر، غادي نحتاجها نخليها جي. كيفاش نلقى مثلا الارتفاع هذا ايكغيك اس اللي قلنا عليه؟ واش ندير؟ لإيجاد ارتفاع نديرو واش ندير؟ ها إيجاد ارتفاع نديروها إيكغيك اس. شوف معايا باش نلقى الارتفاع ديالو. قد يجي السؤال دركا حنا نخصو الموضوع ونعطيو الأسئلة كيفاش تكون. بالنسبة للسؤال ربما تعطيك سؤال مثلا ما هي الذروة ولا ماذا تمثل هذه النقطة؟ هكا سؤال في المسار يعطيك مسار يقول ماذا تمثل النقطة اس في الشكل؟ عرفها مثلا ما هي خصائصها. انت تجيب تلقى النقطة اس على الشكل تمثل ذروة المسار، وهي أعلى نقطة أو أعلى موضع يبلغه الجسم، وعندها يكون أقصى ارتفاع، وعند هذه النقطة تكون السرعة في إيكغيك تساوي صفر. هذاك إجابة على السؤال. كيفاش نلقاو دوك السؤال يقول لك أوجد لي مثلا إحداثية الذروة. كي نقول إحداثية الذروة واش معناها؟ معناها أنت تكتب اس واش عندها؟ عندها إكس اس و إيكغيك اس. تسمى عندها هذه وعندها هذه. ها شفتوها؟ هذوما الإحداثيات الرياضيات. نقطة هاي الإحداثية إكس اس وهاي الإحداثية إيكغيك اس. يقدر السؤال يقول لك واش إحداثية الذروة، يقدر السؤال يقول لك واش الارتفاع فقط. حنا درك نعرفوا واحد والكلمة الأخرى ماشي طريقة سهلة. ها بغيت القصيدة تاعنا هذه هي الجملة اللي نخدم بها. مادام عندي الذروة في إيكغيك تساوي صفر واش ندير؟ نروح نطبقها. جي لا لا في إيكغيك تساوي صفر. مهم. بون دركا واش راح ندير؟ أنا عندي في إيكغيك تساوي صفر. عندي معادلة في إيكغيك ولا لا؟ عندي. ما هي؟ ناقص ذكرني بها جي تي زايد في زيرو سينيس ألفا تساوي جي تساوي صفر. وروح نعوض في إيكغيك هذه بالعبارة تاعها ها. ولكن هنا واش هي هذيك التي؟ نسميه تي اس. كون ما يكونش الزمن هو زمن الذروة ما نحطش هذا صفر. تسمى راح نجبد زمن تي اس وهي باختصار تي اس ماذا يساوي؟ بالعلاقة هذه شو يساوي تي اس؟ اللي هو زمن الذروة. رجع بالفيرتو الموجبة، لا تحب ترجع هذه منا تولي سالبة، السالب يروح مع السالب، ونضرب في تي اس جي نقسمو على جي. هذا واش نسميه؟ زمن
فيغ جيد. ها زعما لقيت عباره لقيت ديجا لقيت سؤال. ها جاوبنا على السؤال. هو زمن ديرو تحطوا في اطار تقدر ديروا في اطار. جيد. انا لا واش نحوس على إيكغيك اس. إيكغيك هاد الاس هذا يمثل الارتفاع ويمثل ايضا المسافه على المحور او إيكغيك. تسمى يمثل المعادله الزمنيه للمحور إيكغيك. انت واش راح دير؟ نعوض نعوض عباره تي اس في المعادله فسميناها المعادله ذكروني بها تاع إيكغيك اس رقم رابعه. راني ذكرتها. كون معايا. سمينا المعادله في اكس واحد في إيكغيك اثنين اكس سميناها ثلاثه وإيكغيك سميناها رابعه. ما هي المعادله إيكغيك ذكرونا بها ونرجعوا ونكتبوها تولي هكا إيكغيك اس ماذا تساوي؟ جي ناقص واحد على 2 جي تي اس مربع. ها هي تي اس تي مادام قلت إيكغيك اس تي اس زائد ماذا؟ في زيرو سينوس الفا تي اس. خلاص ما كانش ارتفاع ابتدائي. كون جا كاين نحطوه نضيفوه. كون ضفنا حنا ديما نعاود نتذكر ديما نعاود نرجع ديما شوف الشوط الابتدائي تاعك غادي يكون القذف على ارتفاع. قلنا هذا هو اللي هو متوفرين بكثره التمارين في اسئله البكالوريا. ونرجعوا ديما نشوفوا البكالوريا نلقاو يا اما قاذفه تكون من المبدا او تكون على ارتفاع. جيد. تقريبا هذا هو ولا تكون قذف بسرعه كما شفت قبيله قلنا هذا نص جزء هذا تسمى تولي ابتدائيه ما كانش إيكغيك سميه قذف افقي على ارتفاع. هذا ايضا قادر يكون. هذو هما الامور اللي تكون بزاف. واش راح ندير هنا؟ نعوض هنا ونعوض هنا ونبسط على قاعده تبسيط رياضي عادي جدا. تولي عمليه رياضيه هذه فقط. شوف معايا مليح واش تولي وتساويها باش نبسطها برك. ناقص واحد على 2 جي مال في ضربته هيا ضربها مباشره في بعضها. في زيرو مربع في زيرو مربع سينوس مربع سينوس مربع الفا على جي مربع جي مربع زائد في زيرو سينوس الفا في زيرو سينوس الفا في زي كي في في زيرو في زيرو سينوس الفا سينوس الفا على جي. خلاص هاني نكمل هذا. بسط تشوف العلاقات هنا. تروح نجي مع الثالث. ومنه إيكغيك اس ماذا تساوي؟ واحد على اثنين ركز معايا. شوف هذه واش تولي؟ ناقص واحد على 2 بسطها تروح تجي ولا لا؟ تولي هكا ناقص واحد على 2 نضربها في واش؟ في زيرو في زيرو سينوس مربع مربع على جي زائد في زيرو في في زيرو في زيرو مربع في زيرو مربع سينوس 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 الفا سينوس الفا مربع سينوس مربع على جي جي. واش طاحت هذايا؟ سهله. واش تساوي النتيجه؟ شوف عندك هنايا عندي هذا عامل مشترك هو نفسه كان لي ناقص واحد على 2 زائد واحد واحد على اثنين واحد على 2. هذه ما فهمتهاش الفكره. ها واش راح ندير انا؟ راح نخرج عامل جي. وشكون هو العامل المشترك؟ في زيرو مربع سينوس على جي جي. تو نضربها ناقص واحد على 2 زائد واحد نضربها في واحد ناقص واحد على اثنين او بدلت برك درت تبديل عمليه تبديليه. شنو ندير واحد على 2 ناقص واحد على 2 زائد واحد؟ انا درت لك واحد على 2 ناقص واحد باش تجي حساب هذا باش يجينا سهل. واحد ناقص واحد على 2 تسمى واحد على 2 في واحد على 2 في زيرو مربع سينوس هذه وسيت مربع هذا على جي حطها راني لقيت ارتفاع ماذا؟ الدير جيد. ها كيدير تخرج العلاقه بدون فهم. عوض تعويض مجرد تعويض. هذا فيما يخص ارتفاع الدير. ملاحظه نقدر نجبد اكس اس واش ندير؟ نعاودو في الاكس دي تي جيد نعوضو وين؟ اكس دي اكس ها عاد نكملو درك باش نبدا اكس اس. نكملو باختصار ليه
باش ما نقولوش. شوف معايا إيجاد إكس إس. واش ندير؟ نعوض بي دي إس في المعادلة ماذا؟ 3. جيد. درك عوض بلا عوضنا فيها باش كنا إيجاد إس. درك نعوضو في 3 باش نلقاو إكس إس. علاش نعوض في 3؟ على خاطر الإكس تاعي المعادلة الزمنية تاع الإكس هي سميتها 3. متفاهمين؟ واش هي المعادلة الزمنية تاع الإكس؟ نقولوا إكس إس ماذا يساوي؟ في 0 كوس ألفا في دي إس، وتساوي في 0 كوس ألفا ماذا؟ في في 0 في 0 سينوس ألفا. علاش؟ علاش؟ باش تخرج الكلمة في 0 مربع كوس سينوس هذه في 0 كوس ألفا سينوس ألفا لا علاش؟ وتساوي واحد الملاحظة هنا كوس ألفا سينوس ألفا كاين واحد الدستور ربما هنايا دستور في التعريف النقطية الرياضيات. ما هو هذا الدستور؟ الدستور عاد ما تذكرتوش. عندي دستور تحت كوس ألفا سينوس ألفا كل ضربها في 2 كوس ألفا سينوس ألفا هي سينوس 2 ألفا. هاد 2 ما كانش تسمى نقسم على 2 تسمى النتيجة ديال واش تخرج؟ قلنا نقسمو على ها نقسمو على 2 ها يجي هنا 2 باش نخرج هذا واش يولي؟ قلنا سينوس واش 2 ألفا. هذا الدستور تحويل في 0 وتبقى لك الجي تاعك ها هي وفي 0 مربع. ها هي تسمى تقدر تكتب احداثيات ديال واني جميل تكتب ها شوف معايا باش توضح الفكره فقط. اس نقطه نديروها شكون هي اكس اس؟ ها هي في 0 مربع سينوس 2 ألفا على 2 جي وفاصلة هذيك 1 على 2 في 0 مربع سينوس ألفا على جي. فقط ها هي الإحداثيات أديروها هذيك كملاحظة فقط. كون يطلب منك واش الإحداثيات ولا أوجي أنت عوض فقط. قلنا تعوض تي اس تحط في إيكغيك يساوي 0 تجبد تي اس وتعوض فيه انت المعادلة تجبد الإيكغيك وكأنها عملية رياضية فقط. نبحث على إحداثيات أو نبحث على قيم في إيكغيك